شابك يا ابو شابك شابك شابك. صلوا على النبي يا جمهور، صلوا على النبي يا مهوايا. اني مناوب من شركة الدوار، والخبر من شركة بن سالم. يا طيبين يا الخبر، واني مناوب من شركة الدوار يا جمهور. اني مناوب من شركة الدوار، واني الخبر من شركة بن سالم. يا طيبين يا الخبر. ها ها. نشط الدور. النار الديار جمهور. من بعدهم رجال التحالف ونار الجن من شركة الإعلام ومدينة